وأستفيض جلاله وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلاله فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا وأبر محتسبا بأم وأب فاضى علي محبة ودلالا وأكون في عمل التطوع قدوة وأصوغ من عزم الرجال مجالا وأبر محتسبا بأم وأب فاضى علي محبة ودلالا ويا اللهم أحسن خلقي كما أحسنت خلقي جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأفوض فيها للنجاة هي هكذا قيم النجاة تحثني فأفوض فيها للنجاة لا تسأل المقدام عن سبل العلا ستراه طيرا بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا.